شهدت إنجلترا إقامة المباراة الخيرية في كأس البولو التي تجمع فريق الحرس الملكي والخليج تحت رعاية الملكة إليزابيث الثانية. وتأتي هذه المباراة ضمن مساعي لخدمة المجتمع وتوثيق العلاقات بين الشرق والغرب. المزيد من التفاصيل مع مصطفى زارو. مهرجان رويال أسكوت من أعرق سباقات الخيول في إنجلترا، واقترن في السنوات الأخيرة باستعراض السيدات أناقتهن وموضة القبعات. أما هذه الصور فالتقطت خلال لقاء خيري في لعبة البولو بين فريقي مجلس التعاون الخليجي ونادي الحرس الملكي البريطاني، والذي يتزامن مع سباقات رويال أسكوت المجاورة. وهذه المناسبة السنوية التي تحتفل بميلادها الرابع عشر شهدت انطلاق مشروع بحث جديد يشارك فيه طلاب الجامعات العربية لتقديم ورقة عمل مميزة لترشيد استهلاك المياه والحفاظ عليها. فالواقع العالم العربي اليوم يجب أن يتجه نحو أساليب مبتكرة وحديثة من ناحية توفير المياه أولا وترشيد استعماله وتوجيهه بالطريقة السليمة، والبحث عن وسائل جديدة لحل المشكلة خصوصا لاستعمالات المياه والأهداف من استعمال المياه، لأن المياه لها قيمة عالية. مباراة البولو هذه التي تشرف عليها مؤسسة BMG الخيرية غير الربحية أصبحت من المناسبات الرياضية الثابتة في نادي الحرس الملكي، وتهدف تعزيز التواصل الاجتماعي بين الشعبين البريطاني والسعودي، وتحظى باهتمام المؤسسات وفاعل الخير لمساعدة المحتاجين. طبعا التظاهرة هذه تظاهرة رياضية خيرية اجتماعية برعاية ومشاركة جلالة الملكة إليزابيث، ولكن مشروع البيئة يعتبر مشروع حيوي ومشروع استراتيجي ومشروع يلمس العنصر البشري، ليس فقط لأولادك وأولادي ولكن لأحفاد أحفادنا في المستقبل. الملكة إليزابيث الثانية توجت أصحاب الأرض فريق الحرس الملكي بنيلهم كأس المباراة، وحصل بقية اللاعبين على دروع، واختيرت صوفي أفضل فرس في اللقاء. رعاية مثل هذه التظاهرات الرياضية لجمع التبرعات المالية ضرورية لخدمة الإنسانية والبيئة، وخصوصا التعاطي مع مشكلة نقص المياه في الشرق الأوسط التي تعد أهم قضايا التنمية المستدامة في العالم. مصطفى زارو، العربية، وينزر، غرب إنجلترا.